مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله يومكم بكل خير. أهلا ومرحبا بكم في تلفزيون جامعة السودان المفتوحة في برنامج تقنيات ومفاهيم. بالنسبة للناس اللي انضموا لنا أول مرة وجونا في البرنامج ده، نحن برنامجنا ده أصلا معني بتقنية المعلومات، وفي تقنية المعلومات ده نشوف مفاهيم الناس ليها شنو وبيتعاملوا معاها بأي طريقة. في كل حلقة بنختار واحد من المواضيع اللي عندها علاقة بتقنية المعلومات وبنتكلم فيه بصورة مكثفة. بالنسبة لبرنامجنا الليلة إن شاء الله حنتكلم عن حاجة بنفتكر إنها حاجة مهمة والناس دايرة تعرفها، اللي هي قواعد البيانات. يبقى الحلقة بتاعتنا الليلة حنخصصها عن قواعد البيانات. ويسرنا كثير إنه يكون معنا الليلة الدكتور محمد عثمان علي حجازي، وهو أستاذ مشارك في علوم الحاسوب وعميد كلية علوم الحاسوب وتقنية المعلومات بجامعة الزعيم الأثري. أهلا ومرحبا بك معنا في البرنامج. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك يا دكتور؟ الحمد لله، الله يسلمك الله يعافيك. نحن لنا فترة طويلة بنفتش لزول عشان نتكلم لنا عن قواعد البيانات. إن شاء الله نكون عند حسن ظنكم إن شاء الله. طيب كده عرف لنا قواعد البيانات دي شنو؟ طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. من الأفضل قبل ما نعرف قواعد البيانات نعرف البيانات ذات. البيانات هي شنو؟ نعم. فإذا نظرنا حوالينا بنلقى إنه مجموعة من الأشياء بتاخذ أشكال مختلفة، إنها إما أرقام أو نصوص أو ممكن تكون مقاطع بتاعت فيديو أو تكون صورة. الأشياء دي هي البيانة. البيانة ممكن تكون يعني نص، ممكن تكون رقم، ممكن تكون صورة، ممكن تكون أي شكل من الأشكال بتمثل عن تعبر عن شيء. نعم. البيانة بوجودها بالشكل ده ما بتكون عندها معنى. عندما أضع البيانة دي في إطار معين، الإطار يعطيها المعنى. مثال لذلك مثلا أضعها في جدول فيه صفوف وأعمدة، فإذا كان أي خلية من هذا الجدول بتتقري من ناحيتين، من ناحية الصف والعمود، بيكون عندها معنى بنرجع للصف أو العمود. هنا بتصير البيانة موضوعة في قواعد ذات إطار معنى يعطيها معنى، بنسميها قاعدة البيانات. نعم. مثال لذلك مثلا إذا كان عندي محمد، علي، 6 7 8، دي مجموعة بيانات، صورة لحاجة، صورة لمبنى، صورة لكده، بيانات. وضعت هذه البيانات في مثلا الإطار كان جدول. في الجدول عملت مثلا العمود الأول الاسم الأول، والعمود الثاني الاسم الثاني، والعمود الثالث مثلا رقم التلفون، وجيت وضعت في تحت العمود الأول أحمد، العمود الثاني محمد، وثم بعد ذلك وضعت مثلا رقم. ده معناه هناك شخص اسمه الأول أحمد، اسمه الثاني محمد، يعني أحمد محمد، والرقم هو رقم التلفون. صار عنده معنى. البيانات التي كانت من غير معنى صارت عندها معنى. وخاصة لو وضعت للجدول ده معنى اسم برضه، مثلا قلت البيرسونيل أو شؤون الأفراد، صارت دي قاعدة بيانات شؤون الأفراد. طيب يا دكتور، برضه في ناس كتار بيلخبطوا بين البيانات والمعلومات. يعني الفرق شنو بين البيانات والمعلومات؟ ايوه، ممتاز جدا. الفرق بين البيانات والمعلومات، البيانات هي الهدف منها انه انا استخرج معلومه استفيد منها. فكون اضع البيان مثلا في قاعده بيانات، دي مرحله ما قبل انه اصل الى المعلومه. فكونه استخلص من هذه القواعد البيانات ما يفيد الشخص او يفيد اليوزر او يفيد المستخدم. الحاجة المفيدة من البيانات هي المعلومة. يعني المعلومة هي بيانات لتهدف لغرض معين، غرض معرفي أو غرض ذو فائدة للمستخدم. ممكن نقدر نقول أولا أن نحن ممكن نمر المعلومة تمر على مراحل. أولا هي بيان خام ما عندها معنى، صارت موجودة في جدول، صار لها معاني، صارت قاعدة بيانات، استخلصنا من هذا الجدول ما يفيد الغرض اللي أنا من أجله عاوزه. فكل غرض ما ياخده من هذه البيانات بيكون معلومة للغرض ده. لذلك بيسمى دي المعلومات. المعلومات هي الأوتبوت أو المخرجات بتاع البيانات. طيب نحن ليه بنعمل قواعد بيانات؟ أيوة، سؤال ممتاز جدا. نحن بنعمل قواعد بيانات. طبعا البيانات الخامة زي ما ذكرنا قبل شوية هي بيانات من غير معنى. نعم. فأنا عاوز أعطي البيانات دي معنى. كويس. عشان أعطيها معنى بضعها في قواعد بيانات. يعني قواعد البيانات هي الوعاء الذي يعطي معاني للبيانات.
بالتالي اذا انت عاوز معنى من بياناتك فاعمل قواعد بيانات. والمعنى ده ممكن يكون حاجه كثيره جدا، ابتداء من انه انا المعاني بتاعت البيانات بتاعتي تخص انظمه معينه، عاوز استفيد من البيانات الموجوده بصوره تديها معاني معينه، فمعناها انا محتاج اضع قواعد بيانات لبيانات هذه المؤسسه حتى استطيع اضعها في معاني تفيد المعلومه المحتاجه بعدين للشخص اللي بيستخدم هذه البيانات. فباختصار شديد ان بعمل قواعد بيانات عشان اضع معاني للبيانات. طيب ممكن ناخذ مثال واضح بالنسبه لقواعد بيانات؟ نعم. وطبعا يعني قواعد البيانات هي ليست هدف في حد ذاته، انما هي وسيله لتحقيق هدف. نعم. يعني انا بضع البيانات في قواعد بيانات حتى احقق هدف معين. فمثال لذلك مثلا اذا كان في مؤسسه معينه او منظمه معينه عاوزه فور اكزامبل مثلا البنوك كمثال حي الناس بتعايش معاه كثير جدا، عنده العملاء وارصدته وحساباته وكده، فعاوز ينظم العمليه دي، يضع بيانات عن العملاء، بيانات عن حركات الحسابات بتاعتهم كده. فهو اساسا ما عاوز يحفظ بيانات عشان من اجل حفظ البيانات، انما على اساس انه يستفيد منها في اجراء العمل بتاعه. فالبنك عشان يكون بعمله الاساسي اللي هو كيف يتعامل مع العملاء، كيف يعطي العملاء حساباتهم، كيف يحافظ على العميل بتاعه يزيد، كيف كده، فلا بد ان يحفظ بيانات عشان تساعده في اداء هذا العمل بتاعه. لذلك اي مؤسسه فيها تعامل مع البيانات بتحتاج لقواعد بيانات عشان تحقق الهدف بتاعه. طيب يا دكتور، نحن في الفتره اللي فاتت دي في حاجه بقت زي هاجس بالنسبه لنا، بنسمعها كثير جدا. في حاجه اسمها الرقم الوطني. ايوه ممتاز. ده شنو الرقم الوطني ده؟ طبعا من الحاجات المهمه جدا زي ما نحن قلنا قبل شويه انه البيانات هي الهدف منها انها احقق الهدف لاداره الحاجه. مثلا البنك عشان يدير شغله عاوز بيانات عن عملائه عشان يدير شغله. نعم. ومن باب دوله من اساسيات البلد انها عشان تدير مواطنينا وتقدم خدمات للمواطنين لازم يكون عندها بيانات عن مواطنين. الغلط انه يكون ما عندنا بيانات عن مواطنين، ودي حته نحمد الدوله انها انتبهت لها يعني وادتها اولويه شديده جدا، لانه انا ما ممكن اقدم خدمات زي ما البنك ما ممكن يقدم خدمات لعملائه ما لم يحفظ بيانات عن عملائه، بالتالي الدوله ممكن تقدم بيانات لمواطنينا ما لم تحفظ بيانات عن مواطنينا. يعني الغلط انه ما يكون عندنا رقم وطني. والرقم الوطني هي ممكن يكون اداه اساسيه جدا في كل حاجه. ابتداء من الان بيتكلم عن الحكومه الالكترونيه. انا ممكن يكون عندي حكومه الكترونيه ولم يكون عندي بيانات عن مواطنينا الحكومه اللي هم المواطن بتاع الدوله. فبالتالي الرقم الوطني هو في الاصل هو بيانات عن المواطن، المفروض تكون بيانات اكبر من كده عن المواطن. والمفروض يكون عليه الرقم الوطني. انا شايفه الان ما تحقق. يعني انا لما نحفظ بيانات عن مواطن معين عشان في النهايه اديه رقم، الرقم ده هو مفتاح للوصول للبيانات. نعم. يعني ليست الهدف الرقم الوطني، هو مفتاح للوصول للبيانات. فانا اذا كان عندي بيانات وحفظت عن المواطن المفروض ثاني ما محتاج ارجع افتش عن المواطن ده في حته ثانيه عشان اطلب منه بيانات اخرى، ما هو اوريدي البيانات موجوده. فانا بفترض انه الدوله المفروض تهتم اكثر بحته البيانات بتاعت المواطن. نقول بيانات المواطن ما نقول الرقم الوطني. نعم. لانه الرقم الوطني مفتاح لبيانات المواطن، وممكن تهتم اكثر. وانا بستغرب يعني انا ممكن مرت علي حاله انه انا مطلع رقم وطني مشيت اطلع جواز اضطريت ادخل بيانات ثانيه من جديد اعبي الفورم بتاع الجواز. يبقى المعلومات اللي خدتها في الرقم الوطني ما استفادوا منها في النهايه. فالمفروض اذا انا طلعت رقم وطني لاي مواطن معناه انا حفظت بيانات لكل مواطن، ده باي ديفولت، ده الوضع الطبيعي. بالتالي المواطن ده لو مشى البنك حيلقى بياناته الجبيل كتبها في الرقم الوطني وظاهره في البنك. فما بالك انا اكون بياناتي في وزاره الداخليه في الرقم الوطني في وزاره الداخليه وامشي في الجوازات اللي هي في وزاره الداخليه بكتب بيانات جديده. طيب يا دكتور كده نمشي نرجع ورا شويه. نعم. نحن هسه لما نجي نعمل قواعد بيانات في الوقت الحالي بنعملها بتقنيه المعلومات. نعم. عندنا برامج بنعملها بها. نعم. لكن كده نرجع ورا شويه. نعم. قبل مش قبل قواعد البيانات، قبل وجود التقنيه في حد ذاتها. نعم. هل كان في قواعد بيانات
فيزيائيه مثلا ان شاء الله في دفتر ولا ما كان في؟ نعم ممتاز. وطبعا ما ممكن يتم عمل من غير ما يكون في بيانات باي ديفولت، يعني حتى الانسان ما بيمكن الانسان الا يكون ياخذ اسم، والاسم هو بيان من بياناته يعني. نعم. ما ممكن يتم عمل مهما كان العمل قبل التقنيه ولا بعد التقنيه، لازم يكون في بيانات. ففي بدايه الحياه المدنيه والتعامل مع الانسان او التعامل مع اي نشاط من نشاطات المجتمع، بتحفظ بياناتها. كان زمان تحفظ طبعا في شكل سجلات في ملفات ورقيه، ودي ممكن تاخذنا شويه لو سمح الوقت نتكلم عن حاجه خلفيه اكبر شويه. فلما ظهر الكمبيوتر كتقنيه معلومات اساسيه، ظهر في البدايه عشان يحل المشاكل المتعلقه بالرياضيات، لانه في بعض العمليات الحسابيه لا يمكن ان مهما كان تطور العقل البشري ممكن ان يجريها. نعم. مثال لذلك مثلا المعادله الرياضيه من اكثر من 6 مجاهيل ما ممكن يحلها العقل البشري. نعم. بتخطها في شكل مصفوفات وكذا. فبدأ العلماء يفكروا في ايجاد وسيله لحل هذه المشاكل، فظهر الكمبيوتر نتيجه لعلاج هذه المشاكل الرياضيه. فلما الكمبيوتر بدأ ينتشر وبدأ يحل المشاكل الرياضيه، جاءت الحاجه من قبل ناس البزنس ان يستخدموا هذا الكمبيوتر في حفظ كم الهائل البيانات والرجوع اليها واصدار التقارير، وخاصه في مجال البنوك وما شابه ذلك من الاشياء المهمه جدا لدى الانشطه يعني. نعم. فظهرت انه بدأوا استخدموا الكمبيوتر في التعامل مع البيانات، وكانت بدايه ظهور التعامل مع البيانات برامج معينه تعالج البيانات زي ما برامج الكوبول مثلا اللي هو كمبيوتر فور بزنس. بدأت ظهور استخدام الكمبيوتر في حفظ واسترجاع المعلومه من البيانات. دي خلينا ناخدها بشكل ثاني عشان تفهمنا لها بصوره احسن. نحن دايرين نعرف، نحن خلاص عرفنا قواعد البيانات شنو، عرفنا البيانات شنو. نحن دايرين نعرف كيفيه بناء قواعد البيانات. ايوه طبعا ممتاز. كيفيه بناء قواعد البيانات مرت بمراحل كثيره جدا. نعم. مع التطور اللي بيحصل في تقنيه المعلومات. ففي الاول اذا رجعت لكلامي قبل شويه، في الاول لما كان بدات ظهور استخدام الكمبيوتر في التعامل مع البيانات، بدات برامج معينه متخصصه في انها تعالج المسائل ذات الطبيعه البيانيه. دي في الاول يعني. ايوه كعمليه موازيه لاستخدام الكمبيوتر في التعامل مع البيانات ذات الطبيعه الرياضيه. نعم. ظهرت برامج عشان تتعامل مع البيانات ذات الطبيعه المعلوماتيه زي بيانات البزنس، او بوجه اكثر مثالا زي البنوك مثلا في حفظ الكلام ده كان سنه في الستينات. في الستينات نعم. او ممكن تكون قبل الستينات بدات الظهور، يعني من الخمسينات. في الستينات اخذت انتشار اكبر. وكان في اللحظه دي كانت التقنيه ضعيفه من ناحيتين، من ناحيه هاردوير اللي هو اجهزه، ومن ناحيه سوفت وير من ناحيه برامج. ونحن بنقدر نركز على البرامج لانه البرامج هي اللي بدات تتطور وغيرت التغيير الشديد. فكان في الاول بتتعامل مع البيانات تقنيا كملفات كفايلات. بس يا دكتور شوف كلامك ده كلام مهم. خلينا نطلع فاصل ونجي راجعين ان شاء الله. نطلع فاصل ونجي راجعين نواصل مع الدكتور. السادة المشاهدين، مرحبا بكم مرة ثانية في برنامج تقنيات ومفاهيم في تلفزيون جامعة السودان المفتوحة. مرحبا مرة ثانية، نرحب مرة ثانية بدكتور محمد عثمان، عميد كلية علوم الحاسوب وتقنية المعلومات بجامعة الزعيم الأزهري. أهلا بك دكتور. في الفترة في المرحلة الأولى من البرنامج كنا نتكلم عن قواعد البيانات، ووصلنا للحتة بتاعت كيفية بناء قواعد البيانات. نعم. طيب ممكن تواصل لنا في كيفية بناء قواعد البيانات؟ ايوه فعلا. هو زي ما قلنا قواعد البيانات مرت بمراحل. نعم. بدأت من مراحل بدأت تتعامل معها في التقنية. في الأول كانت تتم عبر البرامج تتعامل مع البيانات كملفات مصاحبة لهذا البرنامج، اللي هي البيانات اللي احنا تكلمنا عن الاسم، العنوان، نعم. التلفون. نعم. دي البيانات اللي احنا نتكلم عنها. بالضبط. طيب بتقوم ترتيبها. طبعا قواعد البيانات هي وضع معاني لهذه البيانات، فتضع هذه المعاني في شكل ملفات
الملفات بتكون مصاحبة للبرنامج. يعني البرنامج عادة برنامج تعامل مع ملفات في البداية. كان في عيب في الحتة دي خلت إنه البيانات تكون مقيدة بالبرنامج. يعني إذا أنت تطورت برنامج ده عاوز تعدل في البيانات ما بتقدر تعدل إلا تغير البرنامج كله، لأنه ملف مرتبط كامل مع البرنامج. والعكس صحيح، لو عاوز تغير حاجة في الواجهات بتاعت المستخدم، البرنامج هو اللي بيسمح لانك تدخل بيانات وتخرج منها معلومات. فعاوز تغير في الواجهه، تغير في اي حاجه، حتضطر تغير البرنامج كله، لانه ده في الاول. ده في الاول. ممكن تدينا مثال لواحد من البرامج دي؟ ايوه، كان طبعا انتشر جدا في الفتره ديك بلغه البرمجه كوبول، اللي هي كمبيوتر الكوبول طيب. كمبيوتر اورينتد فور بزنس يعني. فده كان مشكلته، دي مشكله البرمجه في الفتره ديك يعني. الكوبل والاي بي ال 1 والحاجات دي لغه البرمجه في اللحظه ديك اللي موجهه توجيه خاص للتعامل مع البيانات، لانه زي ما قلنا كان زي لغه البرمجه ياخذ اتجاهين، اتجاه نحو البيانات واتجاه حل المشاكل الرياضيه. نعم. المساله دي مر عليها تطور. التطور الرئيسي والاساسي والخلق قاعده البيانات الان تكون مفيده ومنتشره، انه وجدوا آلية انه يفصلوا البيانات عن البرنامج. يعني اذا انا عاوز اغير في البيانات البرنامج ما بيتضرر، والعكس صحيح. ففي عملية فصل البيانات عن البرنامج، التعامل مع قواعد البيانات يكون منفصل عن التعامل مع البرنامج، دي كانت طفرة كبيرة جدا في تقنية المعلومات بخصوص قواعد البيانات. طيب، لكن في الحالة دي هل البرنامج ما دام ينفصل من قاعدة البيانات بيقدر يتعامل مع قواعد البيانات بصورة سهلة؟ جدا، لأنه هو واحدة من الأساسيات الأساسية، لو هو ما كان سهل ما كان مفصل. واحدة من الأساسية اللي هي جابت مفاهيم في بناء قواعد البيانات، تجعل إنه إذا أنت بنيت قاعدة البيانات بأي صورة من الصور تقدر تاخذ منها اللي أنت عاوزه، أو تقدر تدخل عليها البيانات اللي أنت عاوز تدخلها، وتخرج منها المعلومات اللي أنت عاوز تخرجها باستخدام برامج. كأنه أنت خطيت البيان في وعاء، والبرنامج ده بياخذ ويشيل منها. الوعاء ده كبير صغير، البرنامج هياخذ ويشيل منه. نعم. من غير ما يتأثر الوعاء بحاجة. فجاءت تقنية في البرمجة تسمح لذلك، وتقنية في قواعد البيانات تسمح بالجانبين. وبدأت قواعد البيانات تأخذ أشكال متنوعة. كانت زمان مجرد ملفات تحفظ فيها البيانات، الآن بقت تأخذ أشكال متنوعة. دائما بدأت ظهور البرامج قواعد البيانات الهيكلية، ثم قواعد البيانات الشبكية، إلى أن ظهرت ما يعرف بقواعد البيانات العلائقية، ودي قد تكون هي ريليشن داتابيز بتسمى، ودي قد تكون هي الطفرة الحقيقية في قواعد البيانات. فقواعد البيانات العلائقية هي وضع البيانات دي في شكل جداول داخل قواعد بيانات، والتعامل مع هذه الجداول عبر برامج مختلفة. انت ممكن تستخدم برامج، اي برنامج في الموجود حاليا او مع ظهور قواعد البيانات العلاقية يستطيع ان يتعامل مع هذه البيانات، حتى لو البرنامج صمم بعيد جدا عن قاعدة البيانات ممكن تستخدم. طيب يا دكتور، هنا في نقطة أنا داير تكون واضحة عشان المشاهد يستفيد أكثر. يعني أنت هسه بتتكلم لي عن برامج، بتتكلم لي عن قواعد بيانات. نعم. هل قواعد البيانات أنا ما بعملها ببرامج برضه؟ نعم، ممتاز. وطبعا عشان أجاوب على السؤال ده قد آخذ شوية مشوار في الكلام. نعم. هو ظهور التقنية دي اللي هي فصل البرنامج عن قواعد البيانات صاحبه ظهور ما يعرف ب Database Management System DBMS. طيب. الداتابيز مانجمنت سيستم هي تقنيات قد تكون بدأت كوميرشال تجارية، وبدأت يكون في تنافس تجاري أفاد التقنية. نعم، أكيد. التنافس التجاري. نعم. فالداتابيز مانجمنت سيستم هي وضعت كل الإمكانيات، إمكانية البرنامج على قاعدة البيانات في تولز جاهزة، في أدوات جاهزة تسمح لك الداتابيز مانجمنت إنك تنشئ البيانات، وإذا عاوز تستخدم لغتها في التعامل مع البيانات ممكن، لو عاوز تستخدم لغة أخرى تسمح لك إنك تتعامل مع لغتها. فبقى عندنا كأنه عشان أنشئ البيانات بيستخدم لغات خاصة إنشاء البيانات، وعشان يتعامل مع البيانات ممكن يستخدم نفس اللغات اللي أنشأت بها البيانات إذا كنت بتستخدم داتابيز مانجمنت سيستم، أو لغة أخرى متوافقة مع قواعد البيانات. فبقى في مرونة أكبر
فانت وات ايفر عاوز تستخدم، ماذا تريد ان تستخدم تستطيع ان تستخدم. طيب عشان نخط الكلام ده في قالب يكون واضح بالنسبه للمشاهد، رايك شنو نضرب مثل بالمواقع بتاعت الانترنت؟ ايوه باعتبار انه المواقع بتاعت الانترنت فيها برنامج وفيها داتابيز، نعم هل الكلام ده بيطبق عليه ولا؟ جدا، هو يطبق عليها، لكن بس عشان انا ما اتوه بالمستخدم اصلح قاعده البيانات دي، نخليها تكون مرحله لو سمحت. كويس جدا. طيب. هو بناخذ مثال بسيط، يعني مثلا انا عندي بيانات وضعتها انشاتها وضعتها في مكان معين دائما البيانات بتوضع في الهارد ديسك. طيب وضعتها انا في الهارد ديسك، عاوز يتعامل مع البيانات دي ادخل فيها قيم واستخرج منها نتائج او معلومات. مثلا فبعمل واجهه تظهر للمستخدم على الشاشه، الواجهه يدخل من خلالها البيانات، نعم وفي نفس الوقت بعمل ريبورتات تطلع من البيانات في شكل تقارير. نعم ممكن استخدم اي لغه برمجه، انا عملت البيانات دي باي شكل من الاشكال ما يهمنا. مشكلة. طيب ممكن استخدم اي ورقه برمجه تسمح لي بانه اعمل واجهات للتعامل مع هذه البيانات. نعم اي لغه برمجه، مثلا انا عملت قواعد بيانات مثلا نقول باوراكل او باكسس، دي واحده من الداتابيز مانجمنت سيستم التجاريه اللي انا بتكلم عنها، او بماي سيكوال، وضعت قاعده البيانات. ممكن انا اعمل واجهه بالسي، بلغه سي وبلغه برمجه بتاع السي، نعم للناس اللي ممكن عندها فكره عن البرمجه، او اعملها بالفيجوال بيزك، او اعملها بالجافا. نعم. اعمل واجهه واعمل ريبورتات مثلا بالكليستر ريبورت تتعامل مع البيانات دي. ده الفكره العامه. نيجي للانترنت. الانترنت انا اساسا ببني قواعد بيانات بواحده من اللغات المتخصصه في بناء قواعد البيانات. نعم وعادة طبعا يا جماعه بتستخدم في بناء البيانات لغه واحده. كل اوراكل، هنتكلم عن انواع قواعد البيانات التجاريه دي كلها بتستخدم حاجه واحده في الريليشن داتابيز، هي الاس كيو ال، اللي هو الاس كيو ال طبعا. ايوه السيكوال الستراكشر كويري لانجوج، اختصار للغه الاستعلام البنيويه باللغه العربيه. نعم فكله بيستخدموا لغه واحده، لغه الاس كيو ال. ودي من الحاجات اللي خلت القواعد البيانات العلاقيه انها تنتشر، انه المرجعيه بتاعت اللغه دي قويه جدا. نعم وفيها مرونه انك تستخدمها في كل حته. فنفرض انه في الانترنت اللي بيحصل شنو؟ بيحصل انه انا بستخدم واحده من الكوميرشال برودكت دي، اوراكل، اكسس، اس كيو ال سيرفر، ماي سيكوال، وات ايفر، دي انواع بتاعت منتجات تجاريه لبناء قواعد البيانات. نعم بستخدم وببني قاعده بيانات بخدها في هارد ديسك، اللي هي الغرصه الصلب، المخزن بتاعنا. المخزن. والمخزن في الانترنت هو عباره عن هارد ديسك، غرفه صلب في سيرفر من السيرفرات الموجوده لشركات اللي بتقدم خدمات الانترنت. نعم فبضع البيانات هناك. طيب الان الواجهه اللي بتعامل مع البيانات بها، سواء ادخال او اللي هو برنامج ثاني. ممكن يكون اي برنامج، باختصار شديد اي برنامج ممكن يجري على الاكسبلورر بتاع الانترنت، مستعرض الانترنت، ممكن يتعامل لك مع قاعده. لكن طبعا الفيجوال بيزك من اكثر البرامج اللي بيستعملوها. ايوه الفيجوال بيزك. لكن عندنا في الانترنت في اشكال. الانترنت بتتوقف على الجهاز اللي انت حافظ فيه البيانات بتاعتك. الجهاز ذاك لازم يكون عنده فيه برامج شغاله تدير الريسورس بتاعته من الهارد ديسك بتاعته. فالجهاز بتاعك اذا كان البرنامج بتاع الاداره بتاعته اللي هو بنسميه نظام التشغيل يونكس، انت لازم تتعامل مع، ما ممكن تتعامل مثلا الفيجوال بيزك، لانه الفيجوال بيزك بيتعامل مع نظام تشغيل ويندوز. نعم. فبالتالي مثلا الناس يونكس تلقاهم شغالين مثلا بي اتش بي، يشتغلوا ببعض البرامج بتاعت مثلا. يبقى اختيارك للبرنامج واجهات التطبيق بيعتمد على الاوبريتنج سيستم حقك، اللي انت حافظ فيه البيانات. حق السيرفر، الجهاز الرئيسي الفي قواعد البيانات. ايوه هو شغال بيته. لذلك انت هنا بتجي حته الاستضافه هل على سيرفر لغه نظام تشغيله شنو؟ ويندوز، ايه نظام التشغيل الموجود هناك؟ ام يونكس. اذا كان يونكس انت بالتالي البرنامج لازم يقدر يتعامل مع يونكس. وإن كان طبعا دي بدأت تذاب بالتعامل طبعا، لانه لسوء الحظ وفي نفس الوقت لحسن الحظ انه التقنيات مرتبطه بشغل كوميرشال، تجارات. نعم. شغل تجاري. نعم. فالناس مايكروسوفت عندهم شغل، وناس مثلا يونكس عندهم شغل، وناس اوراكل عندهم شغل. فالشغل الكوميرشال ده
في الفتره من الفترات كان ايسوليتد معزول، الان بدوا يعملوا يشتغلوا شغل مع بعض، او يكون في برامج بتعمل توافق ما بين مرحله من مرحله، ينقلك من نظام تشغيل لنظام تشغيل اخر، وبدات تتعالج هذه المشاكل تدريجيا يعني. فده ده بخصوص قواعد البيانات في الانترنت. طيب نحن اساسا نحن ما قلنا البرامج اللي بنبني بها شنو؟ وقلنا ليه نحن بنبنيها، يعني ليه نحن بنبني قواعد البيانات؟ أيوة. دي اللي انت بديت في الاول كان ترد عليه، لكن احنا دايما نتكلم فيها بصوره موسعه شويه. ممتاز جدا، شكرا لك. وطبعا انا ببني قواعد بيانات اساسا عشان انا استخدم تقنيه المعلومات والحاسوب في اداء المهام الكترونيا حاسوبيا، او باختصار شديد الناس بيسموه نظم المعلومات الحاسوبيه. طيب يا دكتور، نحن الوقت بياخذنا كثير في البرنامج ده. أيوة. ناخذ بريك ثاني ونرجع. ناخذ بريك ونرجع ان شاء الله. اهلا ومرحبا بكم مره ثانيه في تقنيات ومفاهيم. معانا دكتور محمد عثمان، جامعه الزعيم الازهري. بنتكلم عن قواعد البيانات. يلا الفرص كنا بنتكلم عن شنو؟ كنا بنتكلم عن انه ليه بعمل قواعد بيانات. اوكي طيب نحن نعمل قواعد بيانات ليه؟ ايوه طيب اجابه على السؤال ليه بعمل قواعد بيانات، هي طبعا قواعد البيانات انا بحتاج في كل نظام من الانظمه او كل مؤسسه باختصار شديد او كل منظمه بتحتاج لمعلومات تستخدم فيها الكمبيوتر في حفظ ومعالجه هذه المعلومات، بتحتاج لانها تعمل انظمه بذات قواعد بيانات. وطبعا هنا في الحاله دي لذلك نحن بنسميها انظمه قواعد البيانات، لانه اي نظام يتعامل مع المعلومات بيحتاج لقواعد بيانات. ما في نظام من غير قواعد بيانات يكون فيه معلومات، ابتداء من اي نظام يخطر على بالك. ممكن نصل يعني السؤال ده ياخذنا الى سؤال اخر، هل في نظام ما يحتاج لبيانات؟ ما في طبعا، ما في النظام. بالتالي انك انت وانس انك حتستخدم تكنولوجيا المعلومات في اداره عملك انت محتاج لقواعد بيانات. طيب يا دكتور، الفرص شنو اللي حققتها قواعد البيانات في تقنيه ايوه ده طبعا نفس الكلام. اذا انا بقدر انفذ عمل الان في ايامنا دي من غير ما استخدم تقنيه الكمبيوتر، معناها ما محتاج لقواعد بيانات. والعكس صحيح، انا الان ما ممكن انفذ شغل من غير ما استخدم تقنيه المعلومات، سواء كانت كمبيوتر والشبكات والحاجات دي، حتى ايفن الاتصالات ما ممكن تتم من غير ما انا اكون مستخدم تكنولوجيا معلومات فيها اللي هي الكمبيوتر باختصار شديد. وانا لما نقول كمبيوتر يا جماعه، الكمبيوتر معناها المعالج الالكتروني اللي ممكن يكون في الموبايل. نعم برضه ممكن يعني مش الكمبيوتر بي سيز بس يعني. فما دام انا بستخدم التكنولوجيا دي في اي مهمه من المهام، انا ما ممكن استفيد منها ما لم يكن عندي قواعد بيانات. وبالتالي الفرصه من الكلام ده ممكن اكون جاوبت على السؤال ما هي الفرصه اللي ممكن تحققها قواعد البيانات. قواعد البيانات هي باختصار شديد هي اداء المهام عبر تكنولوجيا الكمبيوتر وما يلتحق به. فاذا انا مثلا فور اكزامبل مثلا نرجع مثلا للرقم الوطني، فانا كدوله عاوز اعرف معلومات عن مواطني عشان اقدم له خدمه معينه، هستخدم الكمبيوتر. الحكومه الالكترونيه مثلا اللي لسه بدات تتعامل كل العالم يشتغل بها هي عباره عن الحكومه عبر الكمبيوتر. اذا دخلت جوا الكمبيوتر عاوز اشوف الحكومه عبر الكمبيوتر كيف، بلاقي مجموعه بتاعت قواعد بيانات عن المواطن. نمسك مثال ثاني، مثلا انا عندي اشتراك، عندي اي مواطن الان يعني الحمد لله نحن في السودان عندنا ثوره بتاعت اتصالات. نعم. اي مواطن الان عنده موبايل بيتعامل مع الموبايل. ابسط حاجه في الموبايل انت بيكون عندك نود او يقولوا دليل فيه اسماء الناس بتتصل عليهم ارقام، دي قاعده بيانات في الحقيقه. نمشي اعمق من كده، شركه الاتصال انت كانسان عندك شريحه عندهم فيها رقم، اكيد بتكون حافظه المعلومات دي في قواعد بيانات. نعم. يعني لو ما في الحاجات دي كان ما يكون في موبايل. الناس يعني بالتالي الفرص اللي بتحقق يعني قواعد البيانات هي ممكن نقول واحده من العصب الرئيسي في انه الانسان المدنيه تتحقق بالتكنولوجيا الكمبيوتر، هي واحده من العصب الرئيسي.
لانه حتى ايفن اذا انا قلت مثلا في ناس بيقولوا بعض البرامج ما بتحتاج لقواعد بيانات، مثلا مثال لذلك برامج بتعتمد على الذكاء الاصطناعي زي الريبورت، الانسان الالي، الطياره اللي بتمشي من غير كابتن. لكن في النهايه بنلقى انه لازم يكون في قواعد بيانات حتى لو بمستوى معين موجود. طيب يا دكتور محمد، برنامجنا ده اسمه تقنيات ومفاهيم. نحن بنجيب تقنية وبنشوف مفاهيم الناس لها شنو. نعم. الليلة تكلمنا في الحلقة دي عن تقنية قواعد البيانات، وانت وضحت علينا بصورة كويسة. قواعد البيانات بيقوموا بها ناس وهي اتعملت عن الناس. نعم. طيب نجي للخاتمة بتاعت البرنامج حقنا ده. هل تفتكر انه المفاهيم بتاعت الناس لقواعد البيانات هسه اذا كان الناس اللي صنعوها او الناس اللي عملوها، عشان اذا قلنا مثلا الرقم الوطني الحكومه اللي عملته او المواطن اللي استعملوا معلوماته، هل تفتكر مفاهيم الناس لها مفاهيم مضبوطه؟ والله فعلا ده سؤال، شكرا لك دكتور ابو قناية، لانه ده سؤال مهم جدا بيقودنا لانه انا كيف استفيد ما نحن الان عرفنا انه التقنيه هي من واحده من عصباتها هي قواعد البيانات. نعم. وانا ممكن اسير عمل من غير ما استخدم التقنيه ناودي، يعني في عصرنا الحالي اذا في دوله ممكن تستخدم تمشي شغلها او بنك يمشي شغله من غير استخدام كمبيوتر، معناه ما موجود عام، ما موجود، ما حيعيش. بعد شويه الناس حتى ترفضه. يجي السؤال، هل احنا بنستخدمه صح ولا تقليد اعمى بس؟ انا جبت مثلا سيستم موجود فيه قواعد بيانات طبقته ولا انا بستخدمه صح؟ طبعا هنا في مشكله كبيره جدا ان احنا بحكم تجاربنا عايشنا، انت قد تكون برضه يا دكتور عايشتها، اللي هي انه الناس بتبدا من النص، تمسك العصايه من نصها. ودي ظاهره عندنا يعني. فانا عشان استفيد من العصبه دي او ادخل التقنيه عندي، لابد اجيب التقنيه المناسبه معاي واعمل النظام اللي بيتماشى مع شغلي. انا ما اغير شغلي عشان التقنيه دايره كده، انا اوظف التقنيه في اداء شغلي. الان اللي بيحصل انه الواحد بغير شغله لانه التقنيه عاوزه كده، بيلقى بعد ده شغله لا قادر يغير شغله لا قادر يستفيد من التقنيه. لا لما في التقنيه لا لما في شغله. فدي المشكله الكبيره. طيب الحل شنو؟ الحل انه انا اوظف التقنيه التي تساعدني في شغلي من السكراتش، من البدايه. لابد يكون في ريكويرمنت اناليسيس، في تحليل للمتطلبات، في سيستم تحليل للنظام، ثم بعد ذاك تبدا مرحله تصميم. بعد انا ما حللت النظام حاكتشف انه النظام ده محتاج قواعد بيانات. ابدا بعد ده اجي اصمم قواعد البيانات. حتى تصميم قواعد البيانات لازم يمر بمراحله، ما طوال اصمم قواعد بيانات، وده اللي بيحصل دائما الغلط. نعم. اشوف انا النظام اللي انا عاوز اصمم له قواعد البيانات ده يا نوع من البيانات عاوز، اي قيود على البيانات بعدين حيستخدمها. بس في مرحله كبيره جدا من قواعد البيانات بنسميها نحن تصميم المفاهيم، بيسموها علميا يعني تصميم المفهوم. المفهوم. طيب بعد خطوه ثانيه بتاعت تصميم حاجه ثانيه. ايوه اصمم المفهوم ده معناه انا بديت اصمم المفهوم الموجود، ما اجيب حاجه وانا اتغير مفهومي لها. نعم. مفهومك انت الموجود انا بصممه في قاعده بيانات بسميها الكونسبشوال ديزاين علميا، اللي هي تصميم المفاهيم. وثم بعد ذاك تجي التصميم المنطقي، ثم بعد ذاك يجي التصميم الفيزيائي. التصميم الفيزيائي بعد ذاك اخذها في غرص الصلب وكده. وبعد ذاك اجي اصمم البرنامج اللي بيتعامل معاه، لذلك مفصوله، ما قلنا قاعده البيانات مفصوله. نعم. بصمم فيزيائي نخط قاعده البيانات في الهارد ديسك، بعد ذاك اشوف بتعامل معاه مع هسه المفاهيم دي موجوده كده. ايوه، لسوء الحظ المفاهيم دي ما موجوده. وفي بلدنا موجوده عالميا كده بيتم، في كل العالم بيتم كده. حتى لو جبت شركات اللي بتصمم قواعد بيانات ضخمه زي شركه اوراكل او ساب او كده عشان تصمم لك، بيكون عندها مثلا نظام الانتربرايز ريسورس بلان اللي هو الناس كلها عارفينه، اللي هو المخزون وشؤون الافراد وكده، نظام ستاندر. عاده الناس بيجيبوا النظام يطبقوه. لا، لو انت مشيت لواحده من الشركات الضخمه دي ما بتجيب نظام، عندها نظام جاهز، ما حتجيبوا تطبقوا لك، حتيجي تقعد معاك وتصمم مفاهيمك وكده. في حته انا عاوز اركز عليها يا دكتور لو سمحت لي، المراحل بتاعت التصميم دي اهم مرحله فيها الاساس، اللي هو ان احنا قاعدين نتجاوز ونمسك العصايه من نصها ما بنبدا بنتهي. نعم. الاساس اللي هو بتاع المفاهيم ده، لذلك ان احنا مصمم قواعد البيانات او مصمم نظم قواعد البيانات بيكون كم تيم، ما بيكون شخص واحد.
بيكون فيهم دائما المبرمج، الفيزيكال ديزاينر بيعمل قاعده بيانات في الجهاز، اللوجيكال ديزاينر والكونسبشوال ديزاينر. التيم ده اكثر واحد فيهم خبره بيكون بيمسك الجزء الاول الكونسبشوال، لانه اهم شيء. نعم. يعني اول الانسان لو جه في شركه عاوز يترقى بيبدا مبرمج، ثم بعد ذاك بيبدا مصمم فيزيائي فيزيكال ديزاين، ثم بعد ذاك يجي مصمم في قواعد البيانات الكونسبشوال ديزاين. ليه؟ لانه لو غلط الاول غلطوا كلهم. صح. بالتالي انت ودي الحته اللي احنا في السودان ما قاعدين نهتم بها. الواحد بيجيب سيستم جاهز يقول يركبه، ناس فلان شاف سيستم في حته معينه ناجحه والسيستم ناجح فعلا، حيطبقه عنده حلقه ما ناجح، لانه ما مشى مع المفاهيم بتاعته، مع مفاهيم هناك. نعم. المفاهيم دي فيها حاجات كثيره، من ضمنها اقل شيء انه انا اشوف القيود اللي انا عندي، هل السيستم محققه ولا ما محققه؟ هل البيانات دي ما انا قلت عشان اخدها في معاني بخدها في تيبل، هل التيبل دي بتحقق المعاني بتاعتي ولا ما بتحقق؟ وهل شامله ولا ما شامله؟ أيوة. هل الاختيار للجداول صح ولا ما صح؟ أيوة. يعني هل اختار القبيله ولا اختار تاريخ الميلاد بس ولا اختار دي؟ ايوه ده بالضبط، ده ما بيحددوا منه، بيحددوا الراجل اللي بيصمم لي المفاهيم بتاعت الحاجه اللي انا عاوز ابني لها قواعد بيانات، النظام اللي انا عاوز ابني. لذلك من الحاجات الغلط جدا انه الناس ما تبدا تبني النظام بنيان. والنظام ان احنا بناء في الكمبيوتر في السوفت وير ديفلوبمنت بيسموه سوفت وير انجينيرنج. يعني ممكن واحد تجيب له يبني عماره، يبدا الديكور قبل ما يبدا الساس. لكن الناس السوفت وير بيبدوا الديكور قبل الساس الموجود، ده الغلط. انت ابدا الساس، ادرس التربه، شوف القواعد هل ممكن تنفع ولا ما، عشان بعدين تصل في الديكور. فهو عاوز الجماليات وناسي انه قبيلك الاساس بتاعه ما متوافق مع التربه بتاعته. يعني عندنا تربه لكل مؤسسه. طيب لكن اذا كان مفهوم الناس خطا، تفتكر ممكن نصحح المفهوم ده كيف؟ والله طبعا ده ممكن يكون تضافر بتاع جهود كثيره جدا، لكن ممكن ان احنا نوجه الناس اصحاب الاتخاذ بيتخذوا القرار، هم ممكن يغيروا حاجه كثيره جدا، انه ينتبهوا للنقطه دي، سواء كان للرجوع للجهات بتاعت الاستشعاريه قبل ما يحاول يتخذ قرار زي ما حضرتك تفضلت، او الانسان يحاول ينتبه لانه ما كل الناجح هينجح في كل المكان. طيب بالنسبه لك انت كانسان متخصص في المجال ده وعندك باع كبير فيه وكده، شنو اقتراحاتك للبرامج اللي ممكن يستعملوها الناس في عمل قواعد بيانات او عمل البرامج اللي بتشتغل معها؟ نعم. اسهل حاجه هسه ممكن الناس يستعملوها. نعم جدا. طبعا لحسن الحظ انا ده طبعا من المزايا التنافس التجاري نعم. في الشركات. لحسن حظنا الان كل برامج قواعد البيانات الموجوده مناسبه جدا، لكن تجي تتحدد بعدها على حسب النظام اللي انا عاوز اشتغله. برضه نرجع لشنو؟ تصميم المفاهيم. ايوه. اذا كان انا عاوز استخدم قواعد بيانات ضخمه بتحتاج مني شغل برمجي داخل الجهاز كبير، انه البيانات حتكون كبيره جدا بعدين مجموع البيانات حيكون كبير في الهارد ديسك، وبالتالي حتيجي عمليه في شغل حيتم قبل ما الريزلت تظهر قبل النتيجه تظهر لليوزر او البيانات تخش. في الحاله دي بيضطر استخدم قواعد بيانات اللي عندها امكانيات تعالج هذا النوع من البيانات الضخمه. زي شنو؟ زي الاوراكل مثلا. اوكي. او اس كيو ال سيرفر للقواعد البيانات الضخمه. ليه؟ لانه القواعد البيانات اللي صارت ضخمه شديد، مثلا نفرض مثال مثلا زي قواعد البيانات بتاعت الرقم الوطني، بيكون عندي اذا كان تيبل واحد بيكون فيه، اذا كان السودان فيه 40 مليون معناه فيه 40 سجل. نعم. ال 40 السجل ده اسم الزول واحد. ايوه ده اسمه سجل. ايوه سجل الصف اللي هو الاسم العنوان. أيوة. البداية دي كلها سجل اسمه. أيوة. كل مواطن 40 مليون سجل. 40 مليون سجل. طيب. فاذا انا 40 مليون سجل ده وضعتهم مثلا في قاعده بيانات، فمعناه حيكونوا موجودين في القرص الصلب في الهارد ديسك. نعم. عشان الكمبيوتر يتعامل معاه يطلع لي معلومه، انه يفتش لي عن زول معين، يديني معلومه عن زول معين، لازم يشيل البيانات دي من الهارد ديسك يحطها في الميموري، لان الكمبيوتر ما بيتعامل مع الهارد ديسك، البرنامج ما بيتعامل مع الميموري. نعم. والميموري مو بتشيل ال 40 مليون. ال 40 مليون. فبالتالي في تقنيات معينه بتستخدمها نظم قواعد البيانات انها تجزي الاشياء دي لاجزاء صغيره. نعم.
فبالتالي بيحتاج للقواعد البيانات تحقق هذا الجانب اللي هو مثال لذلك زي ما ذكرنا لغات الاوراكل اللي هو في حاجه شغل بتاع اوبتمايزيشن وكلام كلام بتاع كودي بروسيسنج بيتم داخل الجهاز. اما اذا كانت انا قواعد بياناتي مثلا دول عامه مثلا عاوز موقع في الانترنت خاص لجهه معينه، عاوز قواعد بيانات لشؤون افراد في مؤسسه معينه في كده، فما بكون عندي المشكله بالتالي ممكن يستخدم اي نظام بتاع قواعد بيانات حتى الاكسس اللي هو قال له واحد ممكن يقوم لي بالمهمه. انا الغريبه في الاخر كده اقول لك يا دكتور محمد، رايك شنو في الاكسس؟ ايوه ممتاز. الاكسس الان ممكن انا بالاكسس انفذ اي سيستم ما فيه قواعد بيانات ضخمه بالمستوى بتاع السجل المدني ذكرته قبل شويه مثلا. يعني ممكن الاكسس ينفذه عادي؟ ممكن ينفذ، لا ما ممكن ينفذ قاعده بيانات ضخمه زي اللي عاوزه اوبتمايزيشن. لا انا بتكلم عن عادي زي التسجيل شؤون افراد، تسجيل اي حاجه، حتى ايفن البنوك، لانه ما ممكن بنك يكون مثلا فيه 40 مليون عميل يعني. اذا كان بنك فيه 40 مليون عميل ولا اكثر ممكن، لكن ليه؟ لانه الاكسس بتنقص حاجات الاوبتمايزيشن، لكن ممكن انا اقوم انفذ به مثلا شغل بتاع مثلا شؤون افراد، شغل بتاع ستوك كنترول مخزون، ممكن مؤسسه صغيره كل قاعده بيانات، تسجيل طلبه في كليه، كله ده ممكن يتم بالاكسس بسهوله جدا وممتاز خالص وما في عيوب، وبالعكس هو عمل للعلاج هذا وقد يكون افضل. فهمتني؟ افضل. انا بضرب مثل، ممكن لو مثل بسيط يعني، انا مثلا واحد زوجته يأجروا لهم بيت فيه 4 شقه فيها 4 غرف مثلا، ليه ما يأجروا شقه مثلا فيها غرفتين يكفي؟ فانا عندي مؤسسه ما محتاج للبيت كامل، ممكن اشتغل بالعكس. لكن انا لاحظت برضه يا دكتور في الجامعات، انت طبعا عميد بتاع كليه علوم الحاسوب في جامعه الزعيم الازهري، ليه لسه في الجامعات الناس بتشتغل بالاوفيس 2003 وبتشتغل بال 2007؟ ايوه، وطبعا دي ممكن تكون فيها برا الموضوع طبعا. اي لا ده ممكن يكون ممتاز، ده ممكن يكون موضوع فيه شغل سايكولوجي اكثر يعني. نعم. عادة البروجرامر والمستخدم يعتاد على حاجة صعب انه يغير لها بسرعة، فالناس لانه هو معتاد بيديك دفاعات، بيقول لك انه ده ممتاز وده كده، لكن ما ممتاز. هو 2003 ما ميز من 2011 مثلا اوفيس وهكذا وكده، فدي دفاعات بيقدمها التحول، الانتقال من مرحله لمرحله ثانيه. والله نحن في ختام الحلقه دي يعني نشكرك شكر جزيل يا دكتور محمد، والحلقه مشت بينا سريع يعني. الله يجزيك خير، شكرا. في الختام الساده المشاهدين ان شاء الله يكون قدرنا نوصل للناس ما هي قواعد البيانات، وزي ما نحن بنفتكر انها حاجه مهمه، تاريخ الناس يلجؤوا للبرامج، خصوصا الطلبه يلجؤوا للبرامج السهله زي برنامج الاكسس، لانه هو برنامج بتاع قواعد بيانات ممكن يتدربوا فيه عشان يمشوا فيه اوسع، عشان بعد ذلك يكون عندنا نحن ذاته قاعده بتاعت بيانات بتاعت مبرمجين بيعملوا لنا قواعد بتاعت بيانات كويسه. في الختام اشكر كل الناس اللي انضموا لنا، ونتمنى ان نلقاكم في الحلقه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.